صباح الخير. انا هقص شعري. انا جبت المقص ده علشان اقص شعري. ده المفروض للشعر يعني علشان كنت بقص باي مقص قبل كده، بس مش هأوفر علشان حاسه ان هو اخر مره اتقص بشكل مش عاجبني، فانا هحاول بس واحده واحده ان هو يبقى قد بعضه. مش عارفه المفروض يكون مبلول ولا ايه، بس انا مش هبله بصراحه. حاسه لازم حاجه تمسكهم من هنا ومن هنا عشان اعرف اقص. ثانيه واحده، مش لاقي حاجه امسك بيها غير دول. المفروض اعدل راسي كده. ان شاء الله يبقوا قد بعض. هنقص. بصوا شكله عامل ازاي. ده المفروض يتقص من سنتين تقريبا. ماشي، هنقص دي كمان. مظبوط ولا مش مظبوط؟ شكله مظبوط. دي بقى من هنا كده. دي كمان طولها قد كده. انا تمام علشان بقى شكله كده، وهحاول اظبط بقى قدام المراية. بس قولوا لي ايه رأيكم.